فيما كاينه الفرصه، الانسان ما كيقولش انا غادي ننتقل صافي. okay، so هذه نقطة اساسيه. راه كتشوف الشباب ماكدونالد ولا زارا ولا اي brand تشوفوها، راه الاصل ديالهم من الامريكان ولا من الجابون، وكتلقاو راهم خدامين بزاف ديال الاسواق. so ديك القضية ديال فين ما كانت الفلوس كتباعها والسلام، غير هو تكون واخد هذاك ال foundation تكون solide. اما بالنسبه لفرنسا it's good، حيت علاش؟ soit تخدمي على marché 100% تما ديال فرنسا، او يعطيك avantage لانك تكوني locale وكتعرفي بزاف ديال voilà، غادي يعطيك بزاف ديال les avantages تخدمي تما على local. ونفس الوقت بالنسبة يقدر يبان لك des opportunités اخرين، مثلا شي حاجة في المغرب تجيك super easy انك تسوقيها في فرنسا. okay، وهنا تقدر تدخلي في واحد des opportunités واحد اخرين. Movement دائما فيه خير. اش اللي نوصل لك، مثلا المنتوجات المغربية راه كاينين بزاف كيتباعوا في فرنسا، الا كانت عندك واحد ال foundation، يعني واحد الاساس زوين، تقدري انك تكابيتاليزي يعني اكثر. حرفيا هاد الفرنساويين راهم خدامين في المغرب بزاف بهم، وحتى المغرب خدامين في فرنسا بزاف بهم، في جميع هذا. مثلا نعطيك غير الحوايج مثلا ديال المغاربه، ديال النساء وداك الشيء راه كيتباعوا بزاف بزاف في فرنسا. داكشي ديال الجلالب، عبايات، شحال من حاجة كتباع ديال المغرب كتباع بزاف بزايد. وباش تامبورتي لفرنسا راه super easy، ساهله باش تحطي stock تما او تبدا الخدمة نتاعك، راه ماشي كما شحال هادي، كلشي easy easy easy. كاين الناس اللي كتخدم من المغرب direct. so هادو كلهم في الاخر كيرجعوا الى كتفهمي ال marketing، التسويق، تعرفي توبيريتي le business تاعك. هادشي اللي كنركزوا عليه حنايا. Donc اكيد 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 غادي ينفعك. شنو حاجة اخرى ممكن نقول لك؟ voilà، هادشي اللي غادي نقول لك غير هو في البداية حاول انك تفوكسي، يكون عندك one direction. نقطة اساسية هو making money first، repetitive وال second. واخا تكون غير 1000 دولار مثلا في الشهر، 2000 دولار، repetitive كما بغا يكون النوع ديال le business. الشهر الاول 1000، الشهر الثاني 1000، الشهر الثالث 2000، 4000، repetitive. okay، donc repetitive كتسمى واحد الحاجة كتقدر انك تعاوديها بزاف ديال المرات، you're not scared anymore، ما يجيكش الخوف. donc هذا هو ال step الاولى. ماشي بالضرورة باش تطلع un projet قد ما خصك تضبطي ال process. هادشي هذا كامل يقدر يدير لك 3 شهور، 4 شهور، 6 شهور كاع ديال الخدمه، يعني مرتاحة غير بوحدك. و après ان شاء الله voilà عاد كتفكري باش تيطابلي هاد النوع ديال les business اللي كيكون فيهم واحد l'engagement يعني طويل. okay، غادي تجيب سلعه تمشي ديرها، خاص بطبيعة الحال تكوني عندك الفلوس، فلوس زائد كيكون عندك تجربه. هادو جوج راهم كيمشيو ensemble.